السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم إخواني وأخواتي، أتمنى أن تكونوا في تمام الصحة والعافية. اليوم فيديو جديد ومعلومة جديدة. سأقدم لكم سيرو دوسيفوكس. سيرو طبيعي بدون مواد حافظة، يحتوي على مكونات نباتية فعالة من مستخلص الزعتر والعسل والبروبوليس، وأيضا زيت الكاليبتوس العطري. هذا السيروب فهو جد فعال في تقوية جهاز المناعة، ويعالج السعال الجاف ويطرد البلغوم المتراكم في المجاري الهوائية. أيضا يساعد على توفير الراحة وتهدئة الحلق المتهيج، وأيضا يعالج التهاب الحنجرة، وكذلك فعال في حالة الإحساس بالبحة. بالنسبة لموانع الاستعمال، يمنع على المرأة الحامل والمرضعة والأطفال أقل من 3 سنوات. أيضا يمنع على الأشخاص الذين يعانون من حساسية تجاه مستخلصات خلية النحل. أيضا ممنوع على مرضى السكري إلا تحت الاستشارة الطبية. بالنسبة لطريقة الاستعمال، يجب تحريك المحلول جيدا قبل تناوله. بخصوص الكبار، يتم تناول 3 ملاعق كبار قبل كل وجبة. أما بخصوص الصغار، فيتم تناول 2 ملاعق صغار في اليوم، مع ضرورة احترام الجرعة الموصى بها. هذا الدواء يحفظ في مكان بارد بعيد عن الحرارة. مدة استهلاكه هو شهر بعد فتحه. بالنسبة لثمن دوسيفوكس فهو 49 درهم. هذا وكل ما يخص هذا الدواء. لا تنسوا أصدقائي في مشاركته مع كل الأحباب والأصدقاء والعائلة حتى تعم الفائدة. وكل من يواجه مشكل ضيق التنفس والسعال والتهاب الحلق، حاولوا أن تشاركوا مع هذا الفيديو. ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد، وكذلك التفاعل مع الفيديو بإعجاب ووضع استفسار إن كانت عندكم أي أسئلة. السلام عليكم.